سلام طعني هبلهي كوراتن فتواتن تقاتلتي مدب سابوين تايمس لمون كم تلموده ناس ساعة سحرنا يوم حتصرتن اوانان زورنا يمزيناتات حزنا لكم مسينا لنا ننسلنا يمكتا لكم نعدمه فلما كان عندنا نبتاتهم نباهم كنبل عباس زالعن بسا عمونغو سراوي تقرين حايلتات ايرتران نايتوكسلو وتكمز تقايدة بوغن إثيوبيا لما عن تستزرق حبريتا عملكتو ميديانا نسقبرو مصري أكادتنا زرزر حبريتا نباهم كنبلنا منغستي إثيوبيا مس إيرترا نمزتاي دلو كم زخونة تقيسو كابز بتوسخي محبرسب عالم عبل الإيرترا تصابق حدر منغستي إثيوبيا تصوعي تعريبولو زرزر حبريتا كهلونا يوم عبوان جونسايد أو كوينات تقري لعلي 5 بليون دولار أبه مسرة لمعات تقري عنوات كم تقطمه تقليسولو بزعبازي زتسمع حدش مزنعتاو الريبورت زملك زرزر حبريتاون بسفحو أبسعتنا بهم كنبرينا كبراتن فتواتن تخطاتلتنا ازيو من كالوتن زكاة عليتاو مدلونا اسكع فصامي بمصنح كتكتاتل وند عدمنا كم تلمود لايك كومنت شير سبسكرايب نختقرو بتحتنا نعدم أب زفر هزباوي مسرة لمعات تقراي 5 بليون دولار عنوات كيسارة كم زيقات أما كوميشن مصنعة الجونوسايد تقراي الله كيرو اتو كوميشن أب الجونوسايد كوينات تقراي أب زفر مسرة لمعات زبصح عنوات كيسارة نعمل كيتم نغازيت انياتات غازيت أو مبرهي هيبولهم كوميشنر مصنعة الجونوسايد تقراي يمان الزرعي كوينات تقراي كابز جمرلو كسعو على بريتوريا استفرملو أب زلو كزي هزباو مسرة لمعات تقراي 5 بليون دولار عنوتن كيساران كم زبصحه قاليصلهم تعنوت اب ماين صريتن منقدن مقعزيان بيت مزجاجا انرجن مبرهتن ميديان تيليكومنيكيشن زتقالل مخانو تطيسلهم اب زفر حزباو مسرة لمعات تግራይ 2.3 مليون دولار عنوتن تخون 2.7 دولار دما كيسارا مخانو تقيسلهم اب ماين صريتن زبصحه عنوت اتزر على زبلو كوميشنر يمعنا 1.8 بليون دولار كمز عنوة تقليسلهم بازي مخنع دما لعلي 3.6 مليون حزبي نسأنات صقم ماي كساطح تغيري كبل عبت زوز أبصاب تتقيسلهم عب منقدد مقعزيان 1.5 بليون دولار عب منقستاوي ميديان ICT تيليكومنيكيشن دما لعلي 326 مليون دولار انوات كمز بصحه تقليسلهم تلفزيون تقراي بيرو كومنيكيشن تقراي دمص ويانا FM مقاله انوتن كيساران كابز بصحم تكالات ميديا يم كبلز قلص كوميشنر يمانم ابزي زي تقاتتو انوت بصحم ناي ولقه تكالات ميديا كم زلون وسخو ارديلهم تعنوت بمن تفصيمو نزبل بمئتاوي نمقماط مصقم كم زخونه كوميشنر يمانه تزاريبلهم اب كوميشن مصنعه جونوسايد تقراي ماخذ مصنعه مسرة المعت لعلواي تمرمري انجنر دانيال حاجوز بوغنم اتمصنعتي عب تحتي غزياو ممحدار تግራይ عب زلو كبابتات قطر حويسن 84 كتماتات زتقالل خوينم عب مستماي مسنو بعل مز منقد تግራይ منقدن مقعزيان الكتريكن عبي عنوت كم زبصحه تقيسلهم بفلاي سوري مستماي مسنو عب سراحتي منقدن مقعزيان زنطفو تكالات بيت مزجاجا بيت منغستاوي ناي كونستراكشن بروجكتات لمعات ابايتي حيل الكتريكن كبير عنوت زبصحهم يمكبل اتصبصابه تقيسلهم ات كوميشن قدم حزي اب تفناقلتم صوتاو تقعته محبراوي حافت تفطرون محبر ايكونوماوي مسرت زغبر مصنعتي علو مقبارو ناي قرباوان تذكرويوم محبرسب عالم عبل على إيرترا صوتك حدر إثيوبيا صويعة بمنقدي يونيفرسيتي أديس أبابا أقوداي قرن أفريقيا زرزلو تلاواتي بوليتيكا وقودايات أملكتم أبز تدالو مدرخ مينستري قودايات وصا إثيوبيا زخونة دكتور جيديون تيموتوس ترخيبهم أبز حلفو ملأختم عالم عبل على إيرترا صوتك حدر صويعة تعريب لهم إثيوبيا بمنقدي إيرترا بربحر المركب أبد تقورو زلا من قصقاس تفاتيرو زلو وطت عمل كيتو بسفيح زتمخرلو عوز مدرخ زي إثيوبيا مس إيرترا تفاتيرو زلو وطريم بزرر من مفتاح دلوبتي أكبل ات مينستري قودات وصا إثيوبيا زخونة دكتور جيديون تيموتوس قليسلهم
ኢትዮጵያ ሕቶ በር ባሕሪ ብምልዓላ ምስ መንግስቲ ኤርትራ ዝነበረ ርክብ ከም ዝሓርፈፈ ኣብቲ መድረኽ ዝተልዓለ እንትኸውን መንግስቲ ኤርትራ ንሰላምን ዕብየትን ኢትዮጵያ ዘለዎ ዕንቃፋይ ዝኾነ ምንቅስቃስ ኣጠናኺሩ ብምቕጻል ኣብ ውሽጢ ኢትዮጵያ ንዝርከቡ ዕጡቃት ሓይሊ ብምድጋፍ ሰላምን ምርጋእን ኢትዮጵያ ካብ ምዝራግ ሓሊፉ ንቁጠባዊ ምንቅስቃስ ኢትዮጵያ ከውድቕ ዝኽእል ምንቅስቃስ መንግስቲ ኤርትራ የካይድሎ ክብል ኣብቲ መድረኽ ብሰፊሑ ተጠቒሱ እዩ። እዚ ዝግበር ዘሎ ምንቅስቃስ ማሕበረሰብ ዓለም ፍሉይ ቆላሕታ ብምግባር ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ጸቕጢ ክሕድር ከም ዝግባእ ዝተጠቐሰ እንትኸውን ኢትዮጵያ ምስ ኤርትራ ዘለዋ ውጥጥ ብሰላማዊ መንገዲ ንምፍታሕ ንዘተ ድልውቲ ከም ዝኾነ ድማ ሚኒስትሪ ጉዳያት ወፃኢ ኢትዮጵያ ዶክተር ጌዲዮን ጢሞቴዎስ ገሊጹሎም። ከም ዝከር ኣብ ዝቕንያት ኣማኻሪ ቀዳማይ ሚኒስትር ኣብ ጉዳይ ምብራቕ ኣፍሪካ ዝኾነ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ኣብ መንጎ ኤርትራን ኢትዮጵያን ፈጺሙ ኩናት ከም ዘሕሉ ዝጠቐሰ እንትኸውን ክልቲኦም መራሕቲ ማለት እውን ብወገን ኢትዮጵያን ኤርትራን ዝርከቡ ኣመራርሓ በሰላም ኩናት ክፈጥሮ ዝኽእል ጸገም ስለ ዝፈልጡ ናብ ኩናት ክኣትዉ ኣይደልዩን ክብል ምጥቃሱም ዝዝከር እዩ። ኣብ ኢትዮጵያ ካብ ዝርከቡ ዓበይቲ ሚድያታት እቲ ሓደ ዝኾነ አንዳፍታ ኣብ ባድመ ኣብ መንጎ ሰራዊት ትግራይን ሓይልታት ኤርትራ ናይ ተኩስ ልውውጥ ከም ዝተኻየደ ገልጽ ተራእዩ። እቲ ሚድያ ኣብዚ ጉዳይ ዘርግሖ ሓበሬታ ፈጺሙ ካብ ሓቂ ዝረሓቐ ሓሶት ምዃኑ እውን ሚድያና ብዝገበሮ ምጽራይ ኣረጋጊጹሎ። እቲ ሚድያ ኣብ ዘርግሖ ሓበሬታ ትማሊ ኣብ ከባቢ ባድመ ኣብ መንጎ ሓይልታት ሰራዊት ትግራይን ሓይልታት ኤርትራ ከቢድ ናይ ተኩስ ልውውጥ ከም ዝነበሩ ፍልፍላተይ ነጊሮም ክብል ተቂሱሎም። እቲ ንሰዓታት ዝተኻየደ ከቢድ ናይ ተኩስ ልውውጥ ብወገን ክልቲኦም ሓይልታት ጉድኣት ከም ዘብጽሐ ዝጠቐሰ እንትኸውን መንቃልኡ ድማ ብዝተፈጠረ ዘይምርዳእ እዩ ክብል ተቂሱሎም። እቲ ሚድያ ኣብ ዘርግሖ ሓበሬታ ወሲኹ ኣብ መንጎ ክልቲኦም ወገናት ዘሎ ፈጺሙ ክተዓረቕ ዘይኽእል ታሪካዊ ኣፈላላይ ነቲ ዝተፈጠረ ናይ ተኩስ ልውውጥ መበገሲ እዩ ክብል ክጠቅስ ተራእዩሎም። ብፍላይ ድማ ክልቲኦም ሓይልታት ዝጀመርዎ ጽምዶ ዝተባሃለ ርክብ ብኣግኡ ከቢድ ዕንቅፋት ክኸውን ዝኽኣለ ናይ ተኩስ ልውውጥ ክብል እውን ወሲኹ ክጠቅስ ተራእዩሎም። ብፍላይ ድማ ሻዕብያ ኣብ ልዕሊ ህወሓት ክፈጥሮ ዝጀመረ ጽዕንቶ ነቲ ተፈጢሩ ዘሎ ናይ ተኩስ ልውውጥ ካሊእ መበገሲ ጉዳይ ክኸውን ከም ዝኽእል አንዳፍታ ክጠቅስ ተራእዩሎም። ነዚ ብወገን አንዳፍታ ዝተዘርግሐ ሓበሬታ ሓቅነቱ ክንደየና እዩ ብምባል ሚድያና ዘጻረየ እንትኸውን እቲ ሓበሬታ ፈጺሙ ካብ ሓቂ ዝረሓቐ ሓሰት ከም ዝኾነ ክነረጋገጽ ክኢልና ኢና።